طب يا شباب، الطريقه الغير رسميه زي ما اتفقنا ان الطريقه دي بنتكلم ايه، بنستخدمها في الحياه اليوميه، المحادثات. والطريقه دي زي ما قلت لك بنستخدم فيها ايه، اربع كلمات. اربع كلمات. خلاص كده. ناخ، ناخ، فوع، فوع، فيرتل، فيرتل، حلب، حلب. خلاص كده. طيب تعالى كده ايه نشوف الطريقه دي شغاله ازاي. بص ادي الساعه بتاعتي، خلاص انا هحط سهم هنا. هنفترض بقى ان الساعه 2. خلاص. الساعه 2. وادي سهم تاني. ده كده ايه، سهم ايه، سهم الدقايق. تمام يا شباب. طب انا دلوقتي هقول لك ايه، wie viel Uhr ist es، wie viel Uhr ist es، او ممكن اقول لك wie spät ist es، wie spät ist es. طيب لو الساعه 2، لو الساعه 2 هتقول لي es ist، ist zwei، es ist zwei، الساعه 2. ما فيهاش اي مشكله. خلاص es ist zwei. طيب دلوقتي الساعه 2 و5، الساعة 2 و5 يبقى هقول لك ايه، es ist 5 nach 2. 5 nach 2. يبقى الساعة 2 و5. 5 خمس دقايق، nach بعد 2 الثانية، يبقى 5 دقايق بعد الساعة 2. طيب دلوقتي الساعة 2 و10، الساعة 2 و10 es ist 10 nach 2. Es ist 10 nach 2. 10 دقايق. Es ist 10 10 nach بعد 2 الثانية، ب 10 دقائق بعد الثانية. طيب 2 وربع، 2 وربع. يبقى هنا مش هنقول 15، هنا مش هنقول 15 بعد الثانية، لا، هنقول es ist Viertel nach 2. Es ist Viertel nach 2. الساعة دلوقتي ربع بعد الثانية، هما بيقولوها كده. خلاص كده، هي الطريقة الطريقة الغير رسمية كده. Es ist Viertel nach 2. خلاص، ربع بعد الثانية. طيب وتلت، وتلت، وتلت دي كام؟ 20. اما ان احنا نقول 20، 20 بعد الثانية، احنا كده 20 دقيقة بعد الساعة 2. خلاص. وممكن نقول ايه، 10 دقائق، 10 دقائق قبل منتصف الثالثة. النقطة دي كده، النقطة دي كده. خلاص. إما إن أنت تقول 20 بعد الثانية، أو تقول لي 10 دقايق قبل نص الثلاثة. خلاص. يبقى ممكن تقول لي es ist 20 nach 2، 20 بعد الثانية. أو ممكن تقول لي والله دلوقتي زي ما احنا شاب بنقول 10 الا مثلا 10 ونص الا 5، او تلت. هما بيقولوها كده نفس الكلام. Es ist 10 vor halb 3. طيب ننزل نروح تحت كده لكام، و25. 25 هتقول لي ايه، es ist 5 vor، قبل halb 3، قبل منتصف الثلاثة. es ist 5 vor halb 3. يبقى كام، 5 قبل منتصف الثلاثة. طيب تمام. نروح له كام ونص. ونص. هنا هتقول لي كام، لا هنا مش هتقول لي اتنين ونص، هتقول لي هنا اس است حلب اتغاي، حلب اتغاي. الحته دي كده منتصف الثلاثه، احنا ما وصلناش الثلاثه، يعني احنا هنا ما قفلناش الثلاثه. خلاص احنا هنا ما قفلناش الثلاثه، انت هنا كده في نصها، في نص الثلاثه. يبقى هتقول لي كام، اسيست حلب اتغاي، حلب اتغاي. طب تمام، ننقل كده للي بعدها. هنروح لكام، وخمسة وتلاتين. 35. هنا هتقول لي es ist 5 nach بعد halb 3، يعني بعد كام؟ بعد منتصف ايه الثلاثة. يبقى es ist 5 nach halb 3. يبقى كام، 5 بعد منتصف الثلاثة. طب تمام، هنروح لكام؟
و40. خلاص هنروح و40. هتقول لي es ist 20 vor 3. ist 20 20 vor قبل 3 قبل ايه التلاتة. الحتة دي كده باقي 20 دقيقة ونوصل التلاتة. طب مش عايز تقول دي، قول لي es ist 10 nach halb 3. يعني احنا دلوقتي يا عم 10 دقايق بعد منتصف التلاتة. يعني الحتة دي كده كده دي 20 دقيقة قبل كام التلاتة. عايز تقول لي والله احنا في 10 دقايق بعد نص التلاتة، انت برضو شغال. دي تمام ودي تمام. طيب هنروح لكام؟ الا ربع. الا ربع هتقول لي كام؟ مش هتقول لي الا 15، لا هتقول لي es ist Viertel vor 3. es ist Viertel vor 3. الساعة دلوقتي الربع قبل الثلاثة. طيب نطلع فوق كده و10. هنقول ايه؟ es ist 10 vor 3. 10 والله دلوقتي و10 دقائق قبل الثالثة. es ist 10 vor 3. 10 دقائق قبل الثلاثة. طب تمام، هننقل للي بعدها. هنقول كام؟ es ist 5 vor 3. والله الساعة دلوقتي 5 دقائق قبل الثلاثة. نطلع كده بالظبط، يبقى احنا كده كام؟ الساعة 3.